اهلا بالجميع، اتمنى يا ربي تكونوا بخير وانتم تشاهدوا في الفيديو تاع اليوم. معاكم قناة همسة ليليان وفيديو جديد. اليوم حبايبي كملت معاكم سلسلة التنظيفات، الحمد لله يا ربي درنا التحضيرات مع بعضنا ونظفنا، الحمد لله يا ربي قدرنا ربي، ربي يعطينا الصحة ان شاء الله لنا ولكم ان شاء الله، والخير يا ربي يعم علينا وعليكم يا رب. الفيديو تاع اليوم اللي حب الرغاوي والروائح المنعشة والنظافة الدايمة، نقولكم خليكم معايا لاخر الفيديو، راح يعجبكم بزاف بزاف وراح يدير لكم تحفيزات، وان شاء الله يا ربي يقدركم انتم الثاني وتكملوا التنظيفات. رمضان ما بقالوش بزاف، ان شاء الله يا ربي يدخل علينا بالصحة والهنا يا رب. ولا هنا خياتي على الصباح قابلني هذا المنظر، على بالي بلي كنت راح نعول على الكوزينة الصباح ان شاء الله نبدا بها، ما حبيتش نغسل الماعن في الليل، قلت رايحة ننفض الصباح، خليتها كيما راهي. شوفوا خيتكم واش قابلها على الصباح، الناس ينوضوا على الورد، ينوضوا على القهوة، الله الله، ينوضوا على ديك la table تاع الفطور، وخيتكم لهنايا ناضت للكوزينه كيما راكم تشوفوا. من نبداها لكم، شوفوا ال potager هذا واش راهو هاز، شوية كاطو شوية gaufrettes، بهدلنا شوية نعناع لهنايا انا وراجلي كليناه مع الكاوكاو، الفاكهة راهي طايش ليا تاكلها وترميها. ال produits هذو كنت شريتهم خلتهم لهنايا باش نخدم بيهم، درت الراجل لهنايا الحليب، والله حاجة ما هزيتها. شوفوا الطابله لهنايا كيما شرب الحليب، الكاطو مازال، القهوة مازالت لهنايا، لايوس كنت لنا نقشلو في التشينا قبل ما يخرج، كل حاجة راهي هكذاك لهنا. شوفوا حاشاكم la poubelle والله ما لميتها، الماعن تاع العشاء تاع البارح، كل حاجة كيما راهي والله ما قصت حاجة، جيتكم على طبيعتي وراح نبدا معاكم حاجة بحاجة. شوفوا لهنايا طابليه راهي تستنى فيا، يلا يا البنات اللي حالتها كي حالتي غير تقول بسم الله وتعول على ربي، وان شاء الله ربي يقدرنا. انا وشي عندي الاولاد راهم يتعبوا فيا، يعني حاجة نقضيها في ساعة ساعتين انا تجيب لي نهار طول ولا عشية طول وانا عقابها. وزيد فوق هذا راجلي عنده لوعة بزاف وراهم بزاف دايرين لي مشكل في الدار، بصح واش راح ندير، المهم يكون الصحة ولهنا. الحاجة الاولى لهنا اللي حكمتها كنت حابة نغسل بالماء سخون، mais على بالي بلا حنطول، انا chauffe-eau تاعي راه فازد هذو الايامات، قلت نخدم بماء normal بارد، منها يصحصحني ومنها يعني كنعشي نخدم هكذا، يا ما نضلش نحمي ونرجع وكل حاجة، نبدا يلا باك ونعول، وان شاء الله ربي يعطيني الصحة يا ربي ويقدرني ديما واقفة على داري. وانتم ثاني عميراتي ربي ان شاء الله يعطيكم ان شاء الله ما يتمنى قلبكم ان شاء الله، ويعطيكم الخير والصحة والفرحه يا ربي. شوفوا لهنايا بديت بالماعن تاع البارح، الحاجة الاولى نحيتهم حطيتهم على جنب، بديت نحي بالعقل الماعن، نحي من côté هكذا نغسلو ونشلو لهنايا ونمسحو ونحطو فوق la table. كنت مسحت الطابله تاعي مليح وراغيتها وخليتها على جنب، وقاعدة غنمسح ونغسل ونحط نمسح ونغسل. هذه هي اللي كيما حنا نقولوا لا نحيتي الماعن عليك راكي نحيتي غلبه، الكوزينة عليك تعشي فرغانه ونظيفه عليك هكذا تحكمي باك تراغيها تراغيها وتكوني مخلصة. انا الماعن هنا حكموا لي شوية وقت، نوصل هنايا جوية 9 لا 12 وباش كملتهم، ساعة نروح هكذا نشوف واش ياكلوا الاولاد، ساعة نقعد شوي مع اسيد. راكم على بالكم بزاف بزاف يعطلوا ولا عشاو يبكي ولازم تقعدي وتريحي وتطولي بالك. المهم لهنايا presque راهي 11:30 ل 12 كملت فرغت الكوزينة تاعي وكل تهنيت منها. حكمت لهنايا كانت فرغانه، حكمت لاغيتها الله الله، نحب نلاغي بالجافيل، اللي عنده الاولاد الصغار لازم يدير شوية صانيبو شوية اومو شوية جافيل، هاي ليكم لهنايا. وحكمت ال balai حاشاك، حكمت الحيوط تاوعي، ومن هنا عبالكم باللي الكوزينة راهي اكل بال faïence، يعني حاجة خفيفة كش ما غبار هكذا يفوت علينا، كش ما زيت هكذا طار وما مسحناهش. انا يعني نمسح كل ما ندير العشاء نمسح هكذايا، بصح مين ذاك هكذا ما نمسحوش بلاصة تبقى لاصقه، بصح ال faïence مش راح يغبنك بزاف، حكمي لاغيها لهنا لهنايا وتهناي منها. المهم البنات هنا بعد ما كملت لهنايا كيما قلت لكم لما في جهة، هاي اختكم لهنايا بديت بالطاقة هي الاولى. راني خايفة لنقيس الناس ولا تكون ناشره قش وحده يكون يطول هكذا في الطاقة، راكم على بالكم الباطمات شوية غبنه مش كيما الدار، تكون عندك دارك متهنيه، يعني اللي عندها دارها نقولها حمدي ربي صباح وعشية، قال لك دارك تستر عارك ما كانش قد الدار، حاجة حاجتك تخرجي من بابك متهنيه، ما تعقبي على جار، ما تعقبي على جار يسمي منك ما يقول لك صباح الخير. اخوتي نخرج من داري وحدي، نحب نعدل العتبة تاعي، نحب كش ما ندير حاجة، نحب داري اي حاجة تعدليها حاجة خاصة بك. في الباطمات حكمه غير حيوط وما مش حيوط، كاسبه غير لك شوربك مع الجار. المهم ان شاء الله يا ربي يعطينا ان شاء الله دار في الجنة، وتالي هذه كل فايته علينا، اللي عنده دار ولا اللي عنده فيلا ولا اللي ما عندوش، رانا خالينها مخالينها ورايحين. ان شاء الله بك يعطينا ربي طولة العمر يا رب. المهم البنات نرجعوا لهنا للتنظيفات. قلت لكم اول حاجة بديت بها لهنايا الطاقة، حكمت سبكت فيها لهنايا، قلت ما كانش الغاشي وقت الغدا، هكذا تعمدت باش يكون في وقت الغدا، باش كي نكب الماء ولا نسيح ما يكونوش شاشره رايحين وجايين، قلت يروحوا يقراو لي شاشره ويحبسوا لهنايا اللعب تحت الباطمه. في نفس الوقت شفت ما كانش قش منشور ما كان والو، هنا حكمت راغيتها على هواية، كل يوم نقول نحكها هكذا ما نقدش، الولاد يلعبوا تحتي نلقاهم ناشرين حوايج، نبقى غنستهزا ونقول خلي خلي خلي. هذه المرة قلت دالتي تحملوني، حكايتها نهار تحملوني، راغيتها حتى نبردت قلبي فيها من الداخل من برا مسحتها. هنا كي طلعت الفوق ما قدرتش نمسح لكم، انا اصلا كنت خايفة شوية ال cinquième وكنت مايلة باش نمسح، ما قدرتش نصور، اصلا كنت حابة نصور لكم ذاك المنظر ولكن انا اصلا كنت هايبه. ما علينا، المهم نظفتها وفحفحتها وخيتكم رجعت كل حاجة نظيفة. شحال يعجبني الحال كي تكون داري نظيفة، الله يقدرنا ان شاء الله، الله يقدرنا ان شاء الله ويعطينا الصحة برك، ونبقاو واقفين ما نحتاجو حتى واحد يجيب لنا كاس الماء. صحتنا هي الصح، ما تقولي لي دراهم، ما تقولي لي ديار ني والو، تكون عندك صحتك برك تكوني لاباس بك. الله يعطيكم ان شاء الله الصحة وطولة العمر لكم ولوالديكم يا ربي. هنايا عميراتي ساعة ساعة نلقى شوية زيت هكذا نحكم بالشريط نحكو نحي واش نقدر نحي. المهم حكمت ال potager كي حكيت الحيوط، حكمت ال potager راغيته مليح مليح، بعدها من الفوق هكذايا وقلبت له الحوايج باش ما تغبنيش الحالة مع الماء ومع الماعن. حاجة اللي نغسلها ونراغيها ونمسحها، نجيب لها الماعن نمسحهم ونرجعهم لبلايصهم. كل واحد كيفاش يحب ينظف، انا ننظف غير بالركن هكذايا، وانتم احرار نظفوا بالبلاصه، نظفوا كيما تحبوا. المهم خليو دياركم نظاف، وقفوا على دياركم وما تخليوش يعني كيما نقولوا الهضرة والقيل والقال يخليو دياركم يكونوا مسخين وما تكونوش يعني فحلات وما تكونوش قدها. خليو الناس كل واحدة كيفاش تلتبر عمرها وكل واحدة كيفاش تعيش حياتها، وربي هو اللي يحاسب. هنايا حليت القجار بعد ما كملت ال potager من الفوق لهنايا، مسحته وقلبت الحوايجو كيما راكم تشوفوا، كاينه بلاصة راهي نظيفة وبلاصه راهي شوية كالعادة. كنت مرة كيفاش حكمتهم لهنايا مسحتهم الله الله، و presque لهنايا درت لهم غير شوية جافيل من ضعف، ودي لهم شوية جافيل ناكلو بهم يوميا، ما غسلتهمش يعني كم شوية جافيل باك وعقبت عليهم في الماء ومسحتهم وقلبتهم. حكمت ال potager لهنا من الداخل نحيت له كل حاجة فيه وراغيته الله الله، وغسلت المواعن اللي تحت هذوك وعاودت رجعتهم. دوك هنا تشوفوا معايا، ومسحت وغسلت الغاز تاعي ورجعتها. دوك تشوفوا كل حاجة راهي تشعل ما شاء الله، الحمد لله يا ربي، بشوية بشوية وهاني عقابها برك. هنا راني راغيتهم هذو البويض فيهم شوية ساعة على ساعة كيما راكم تشوفوا، تسم يغبني لهنايا ساعة ما نمسحش يوميا، تكون هكذا ليت يعني ندير العشاء هكذا غاصب نكونوا برا ما نمسحوش يوميا، باش نكون صريحه معاكم، من ذاك يومين باش نمسح، من ذاك حتى 3 ايام. هاو ربي عالم بينا وربي باك ان شاء الله يقدرنا. هاك لهنايا حاجة البيضة تكون تغبن ثمثم الواحد يتوسخ كذا، غنمسح فيها ونعاود باش تخرج لي مليح. حكيتها بشوية جافيل ولا عندكم produit هكذا، يعني انا بالجافيل باكل كتانه مسحتهم نحيت لهم هذاك التسم اللي فيهم، ومن بعد عاودت مصمصتهم مليح وعاودت مسحتهم بالكتانه فيها شوية جافيل. نحب ريحه الجافيل، ان اي حاجة يقضي على الجراثيم، يهنيني، يخرج الحاجة الله الله بيضة. شوف ال potager كيفاش راهو بالجافيل ما شاء الله. ناي نمسح ونعاود ونشوف، ما نحبش كي ننفض هكذا نخلي البلاصة كيما نقولوا واحد لا خدم حاجة يخدمها يتقنها، اي واحد يخدم عمل يعني يتقنوا باش يدي فيه اجر. كل حاجة نديو فيها اجر، كان نخدموا ونخبيو لديارنا، كان نمسحوا لهم، كان نسيقوا لهم، كان نخليو راجلاتنا الله الله، وليداتنا نظاف، دارنا نظيفة، كل حاجة راهي باجرها، خدميها بالنية والقلب الصافي، وكل حاجة عند ربي راهي محسوبة. هنا البنات هاني عقابو، قلت لك هنا هذا كي لقيتو بيض راني بزاف نمسح فيه ونعاود حتى نرجع يشعل شعيل، تهنيت منه. حكمت الجهات في زوج، هذه الجهة دايرة فيها الماعن، دايرة فيها الغاز، وساعة ساعة ندير فيها les ises، ندير فيها كشما les produits هكذايا، والجهة اللي من هيتك دايرة فيها شوية قضيان وهكذا، حطيتهم الارض ومسحتهم. انا مزية عندي كيما نقولوا جايب ال faïence من الداخل ثاني، يعني مش راح يتوسخ لي بزاف. كاين ناس مساكن بال ciment، تقدروا ديروا لهم تفرشوا لهم اي حاجة هكذا، جلد ولا اي حاجة، ما تخليوش طول على ال ciment. المهم تكونوا باك نظاف برك وخلاص. نسهل عليا كي عشا هكذاك بالمسبوج راني نظيف. شوفوا هنايا غسلتهم اكل ومسحتهم. القجار التحتاني راجلي داير فيه المسامر والبانن وهذوك الحوايج الكل، لمهم وحطهم لتحتيا، قلت له ماشي مشكل، المهم باك ما ضلوش طايشوا لي منا ومنا. نقصتو على روحي. حكمت لهنايا ال four ثاني كيما راكم تشوفوا، درت فيها الدجاج، طيبت فيها، حتى كيش نشعلها ما حبش تشعل لي بزاف، تبوشات لي كيما. كيما حنا نقولوا شويه. حكمت نحيتها لهنايا، هذو حتى غسلتهم وحدهم، وهي حكمتها هنا بال produit، حكيتها حتى كيما نقولوا نبرد قلبي، رجعتها تشعل شعيل من برا من الداخل، نحيتها. وش نقول لكم يا البنات، حتى قلبي ولا يشعل من جهتها، والحمد لله يا ربي. هاني ساعة نحبس، ساعة نولي ليها، ساعة نحبس. المهم قلت لها يا انت يا انايا نقلبك جديدة اليوم. شوفوا هنا كيفاش راها تسمى، راها معمر فيها، surtout هاد الكبيرة درت لها بزاف. من ذاك هكذا نديرو حوايج هكذا خفاف. البارح كنا درنا غير الدجاج برك، les cuisses و frites. ها من لهنا مازال الزيت كيما خليته كيما راهو. ها ما تنوضيش لدارك، واحد ما راح يمسح لك، الراجل ما تكليش عليه، كاس الماء ما يهزوهش. بصح معليش، هاد ربي باك يعطينا الصحة برك. شوفوا البنات، درت هذا ال produit بزاف مليح، تمسحوا به لافابو تاعكم، تمسحوا به ال four، الماعن ما يغبنكمش خلاص، يخرج الحاجة حتى يبرد قلوبكم. لهنا درت شوية هكذا، معلومة ما درتش الماء، حكيته هكذا عند شيف برك، ومن بعد حكمت الماء. الله، درت الماء شوية سخون، درت الماء شوية سخون وحكمت ساعتك خرج يهبل يهبل. زدت نحيت الماعن اللي فيها كم على بالكم، وراغيتو من الداخل من برا، زدت نحيتو. واش نقول لكم، كي نحيتو دوكا تشوفوا معايا لقيت كوزينه واحدة اخرى مور ال four. هذه بطاطا كي قليناها طاحت، حبه زروتيه ثم ما على باليش شوية زيت ساحجي. المهم لهنا لازم كل يوم تجبديه، وانا ما نقدرش كل يوم نجبدو، انا دايرة العملية، زيت بالعمليه، هو شوية ثقيل، لازم نجيبو هكذا على كيما حنا نقولوا على جسمي كل، ويطيح على كرشي ونجبدو للقدام. يعني ما نقدرش نجبدو يوميا. من ذاك يجي راجلي شوية بكري كي نجي نسيق يجبدو لي، ولا ما كانش ما نجبدوش، ما نكذب على روحي ما والو. نحب التنظيفات ونحب الغسيل، بصح صحتي هي الصح. شوفوا موراه واش لقيت، هاي طاحت هذه، هاي طاحت هذه، ما علينا. حكمت الماء لهنايا، غسلت هذاك ال tuyau، حكيته بالشريط هكذا، خليته يشعل شعيل، وحكمت الارضية هذيك حكيتها. وش هو الحاجة المليحه في الكوزينة لهنايا، نصها بال faïence، presque الكل بال faïence. يعني ال faïence مش راح يحكم لك الوسخ بزاف، ماشي كي شي ناس يعني كوزينه تاعهم كل جاية كيما حنا نقولوا peinture برك، تحكي ال peinture بالشريط سيلان تتنحلك، تحكيها خفيف ما تنحيش الزيت اللي فيها. كاين الناس اللي عندهم faïence نص برك، يعني راح يتغبنوا في حوايج، وانا كوزينتي ما عنديش فيها الحوايج، مازال ما درتش الدار. هذا وراني بالعقل بالعقل، ان شاء الله المرة الجاية قدرني ربي نكون في داري ندير كوزينه طول spéciale، هذوك اللي يتركبوا. علاش لا لا، ان شاء الله ربي باك يعطينا على قدنا، وان شاء الله ربي يعطينا على قد قلوبنا، وربي يسعدنا ويسعدكم ويعطينا ويعطيكم ان شاء الله من كل خير. مش مهم يا البنات واش عندك، مش المهم واش راكي دايرة، المهم تكون نظافة. ناس راهم عايشين في السيما ما عندهمش الاواني بزاف، ولكن نظاف وكل حاجة في بلاصتها وكل حاجة، واليوم ديري حاجة غدوه ديري حاجة. هاو ربي راه يقدرك كي تكوني خاطيه الشر والمشاكل بالعقل، دورو على دورو تلمي وديري الدار. امتنا بكري كيفاش داروا الدار، ما عندهمش، وكي كانوا باغيين يشريو الماعن يشريو حاجة. نتفكر ميمتي كانت كل يدخل عليها يعني الدراهم تاع الشهر تحت شي لازم حاجة، ولا غير كنت نقولها كيفاش ولاه، دوك راني وليت كيفها، لازم كل شهر على الاقل نشري ماعون ولا نشري كش حاجة. ربي يطول في عمرها ان شاء الله ويخلينا ماتنا يا ربي. هنا البنات هاني غسلت هذيك البلاصة بعد ما كملت ال four تاعي. هاي خيطكم لهنايا بديت نبرد لهنايا، الماء بزاف غبني بارد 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 هذاك مكان، واني شوي ساعة نقلب الحوايج، ساعة يطيحوا لي، ساعة نروح للولاد، بصح هاني ماشية بالعقل برك. ان شاء الله يا ربي يقدرنا. اللي تلعب بالبسكليت راهي حابة تتعلم هذاك مكان، ساعة تقولي نسيق معاك. وهنا السودا راه يبكي، جبتو لهنايا معاكم تشوفوه تطاواتو، السودا راه يبكي. قلت له ماما شوفوا راهي في الغبينه اللي راهي فيها. والله ديما نكون فرحانة كي نخدم داري، ان شاء الله باك ربي يعطيني الصحة. يعني ما كانش قد واحد يكون في دارو، الحمد لله يا ربي واقف على حاجته، صحته هي الصح، حاجة اللي كاينه ولا اللي ما كانش افرحي وحمدي ربي، وربي على بالو واش راهو يدير. وربي كيما اليوم يعني رضيتي بالشي اللي ما كانش، ربي يعطيك الخير اكثر واكثر، والحمد لله يا ربي. ما عطانا ربي ما عبرنا، ما عطاناش ما كفرنا، الحمد لله يا ربي. ناس شبعانين من صغرنا. هاي ليكم البنات، كملت هذاك ال côté ورجعت ال four تاعي، قلبته شوية قطر لي هكذا يا عمرني في القش. واش راح نقول لكم، ما علينا، خليته يقطر شوية ومن بعد قلبته، رجعت له هنا حوايجو ومسحته وحكمت هذا الجهة. انا ما كنتش مسكره خلاص تريسيتي، خفت من هذا الجهة قاعدة نمسحها غير بشوية، وحكمت ال potager تاعي من الداخل مسحته كما قلت لكم، كان فيه شوية قضيان تاع رمضان وتاع ساير الايام هكذا وهكذا. المهم نظفتو ورغيت ال potager. انا هذوك الطراشن كيما راكم تشوفوا فيهم درت لهم شوية خل وشوية بيكربونات ومسخون وخليتهم، قلت نخلص خلاص ونحكم نراغيهم. كيما راكم تشوفوا كل حاجة راهي نظيفة، كل حاجة راهي ممسوحة، الحمد لله يا ربي. حكمت ال potager لهنايا في القجار لهنايا، عاودت لهنايا سرجتهم اكل مليح مليح من الداخل. كيما راكم تشوفوا راه مغسول، راهي الريحة تهبل ما شاء الله. هذا الموس انا حبيت نحيه، خفت من ليليان راني نسيتو، لازم نحيه لهنايا. على بالكم على الصغار راهم يتلاحوا برك. وانا هذا ال potager ما يتسكرليش فيه ذاك ال tuyau تاع الغاز تاع الطابونه لهنايا، حتى انه باش نلقى كيفاش ندير لهم حاجة حل واحد اخر ولا حاجة واحدة اخرى بالعقل باك وهانا عقابها. هنا دايرة المكسرات لهنايا كانوا خلاص، واللي بقى لي غير الكاوكاو برك والجوز. المهم لهنايا هذه تاع les épices هاي ليكم، هاو ال four كيفاش رجع، واش رايكم فيه؟ انا كنت مسحت لهنايا هذا الحوايج هذو تاوعي، ال four تاع القهوة هذه كل حاجة مسحتها هنايا وخليتها على جنب، قلت نخليها ما بين نحكم الارضية نراغيها تاني يبرد قلبي. حكمت ثاني الجهة اللي منا وسيتها ورحت للفريجيدير قبل ما نحكم الارضية، حكمت الفريجيدير ثاني هاني نسيتها. رحنا للفريجيدير، يخي على بالكم لهنايا كنا درنا تحضيرات مع بعضنا، الله يبارك. لهنا راه معمر المجمده تاعي، الحمد لله يا ربي، اللهم دمها نعمه واحفظها عن الزوال يا رب، ان شاء الله يا ربي ديما هكذا عامرة. شوفوا كيفاش راهي معمره الفريجيدير تاعي، راهي كل حاجة، sachet اللي نجيبوها اللوحة، sachet اللي نجيبوها اللوحة. ما كنتش بزاف لاتية، كنت ننفض من هيتك، بصح هاي جدلتها، حكمتها فرغتها الكل ومسحتها لهنايا، رغيتها مليح مليح وعاودت لها بالخل، والحمد لله يا ربي رجعت هكا هكا دير. يعني كيما حنا نقولوا حاجة ما تخليها لروحك، والله الحمد لله راهي داري نظيفة، حاجتي راهي مقضية، الحمد لله يا ربي. هاد صحتي باك نبقى واقفة على كيما نقولوا على كرعيه. ها انا نحيتهم وكل راغيتهم مليح مليح وعاودتهم بالخل باش تبقى ديك الريحة تاع الخل الله الله، وتكوني متهنيه من هذا الجهة. يعني كما نقولوا الكوزينة هي الصح، كي تهني من الكوزينة وكلش تكوني متهنيه من الدار الكل. وهاني بالعقل نسرج في الحوايج لهنايا، حطيت الفاكهة تاعي، كل حاجة ندير فيها، كل سله ندير فيها حاجة، سله خاصة بالفاكهه وسله خاصة لهنا ب la yaourt ولا كشمه حاجة، سله خاصة بالبيض، خاصة بالخضره، شوية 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 حتى ربي ان شاء الله يفرج علينا. هاي لكم لهنايا سرجت حوايجي كل. هنايا شوية فريز هذا تاع الاولاد الصغار، هنايا شوية يورت، هنايا شوية خضرة كيما راكم تشوفوا، هنا الفرماج، كل حاجة هنا مسحتها بالحاجة. هنايا نظمتها مليح، هنا حطيت البيض الفرماج كيما راكم تشوفوا خياني. الفريجدار راهي لاباس بها، لهنايا الدقله ما تخطيش الديار لهنايا، ان شاء الله يا ربي ديما عامرة يا رب. هاكم تشوفوا البنات، حكمت لهنايا الدواء، لازم الدواء، الله ان شاء الله يبعد علينا يا ربي المرض. حكمت هذا الدواء عدلته وفرزته خاص بالولاد، وشوية منا وشوية منا، هاو لازم تاع الراس تاع l'estomac تاع هكذا، بعد الشر علينا، الله يبعد علينا وعليكم المرض يا ربي. حنا حطينا الادوية الاساسية في الدار، وهاي لكم الفريجيدير تاعي مسحتها، كنت قدمتها لهنايا كما قلت لكم اللوعال راهم غابنيني بهذاك التخش تاعهم واش يسميوه، نحيت موراها وراغيتها ومسحتها وعاودت قلبتهم ثمايا، فرشت لهم هكذايا طواصيري باش يعني كي نجي نعاود نمسحها ما يغبنيش ويسيح لي في الفريجيدير. ولازم يعني اي حاجة تكونوا نتوما ثاني واجدين لها، واي حاجة تكونوا نتوما ثاني قدها، قد ما تجيكم هكذا نتوما تجوها هكذا، وربي يعطيكم ان شاء الله الصحة يا ربي. هاي لكم البنات، كملت كل حاجة مسحتها وغسلتهم ورجعت كل حاجة في بلاصتها، وراح ندير لكم لهنايا جولة في الكوزينة بعد ما حكمنا غسلناها مع بعضانا. كنتوا تشوفوا معايا حاجة بحاجة، قلت لكم شتا حاجة ما كانش، وشتا ما عندكمش كوزينه تجي صغيرة، ما عندكمش لوميعنات، المهم تكونوا نظاف وتكون داركم نقية وتكونوا قدها. هذيك هي البنات، النظافة هي الصح، الحوايج يجيو ويروحوا مهما ديري راح تروحي وتخليهم هكذاك. البنات قلت لكم كي خلصت الارضية وراغيتها مليح مليح، من ذاك ما نقدرش نصور لكم، هاكم تشوفوها واسيد قدامي هنا في الدواح والحوايج راهم شوية، صورت اللي نقدر باش ندير لكم هنا تحفيزات. نوضوا نتوما ثاني، نوضوا تنظفوا ان شاء الله الكوزينة وتكملوا الدار، ربي يعطيكم ان شاء الله الصحة يا ربي. درت لكم لهنا جولة بعد ما كملت الكوزينة تاعي، كوزينه بسيطة جدا ولكنها نقية ونظيفه، واهم حاجة انها تجمع عائلة سعيدة. شوفوا لهنا البنات، حكمت لهنايا كل حاجة رجعتها في بلاصتها. شوفوا راه لهنايا الرغاوي راهي باينة والنظافة راهي باينة، كل حاجة راهي تبرق. شوفوا لهنايا التلفزيون كيفاش راه يشعل، لهنايا ال faïence راهي بان باللي نظيف. درت لهم لهنايا شوية عصير طبيعي قبل ما نصور لكم لهنايا، وحط لهم شوية فاكهة. درت القهوة الراجلي ما بقالوش بزاف باش يجي، حكمت فيها نهار طول. هاكم تشوفوا كل حاجة قلبتها في بلاصتها ما شاء الله، الحمد لله يا ربي، قدرني يا ربي. وجا راجلي قال لي يعطيك الصحة، وانتم عميراتي واش تقولوا لي؟